هنا فين الشخصية ديالك، personality. كتجي ال personality ديالك، كتقول شكون انا وشنو بغيت نكون. من انت؟ الجواب الاول، من انت؟ انت عبارة على واحد المجموعة ديال الافكار تصاوبات في واحد المنطقة X، وكاع داكشي اللي كتامن به في الحياة اليومية ديالك وكديرو هو عبارة على واحد المجموعة ديال الافكار في منطقة X. OK، تقول شكون هو انايا في منطقة X؟ اولا، انا واحد السيد عزيز عليه يشرب اتاي والخبز فيه الفرماج. اتاي والخبز فيه الفرماج راه في كندا لا، استراليا لا، في الانجليز لا، كاينها في المغرب. اذا انايا ما اختاريتش هذه، اختاروها ليا، اختاروا لي انني نضرب اتاي والخبز فيه الزبده، ماشي ديالي هذه. هنا ملي كتجيب ديك المقده وكتبدا تنقش في ال personality ديالك. so بما انه هما اختاروا لي، اجي نختار راسي. ولكن الا جيت نختار راسي خاصني معلم. شنو هو المعلم؟ خاصني ندير واحد البحث، نشوف شنو هو افضل فطور اللي يرفع لي من ال productivity ديالي. دابا كنناقشوا الشخصية ديالنا. دابا عطيتها مثال بسيط. so هاد الماكلة الصباحية خاص يكون فيها بروتينات، خاص يكون فيها فيتامينات، خاص يكون فيها تينينات، واتاي والخبز ما كاينش في هادي. اذا غادي نمحيو بال gomme اتاي. واحد الحال الوالدة تقول كتخربق اولدي، كتخربق، كتخربق، بحال شي واحد عطينا مانيطه وبدا كيلعب. انت في ديك الدقيقة تحارب l'entourage اللي عطاك X، تحارب براسك في كل شيء.